يعطينا هاد لا شونس هاد لوبورتونيتي باش نتلاقاو مع لي جون تاعنا هنا في البلاد ونتعاونوا ونتفقوا ونتكلموا على واحد المواضيع رايعه فور بزاف راح تكتشفوها بنفسكم باسكو حنا جبناها من هنا من لا بروميير ايكول او موند لا فنلندا سنغافور ليزلاند لي زاميريكان ولي فرونسي ما بانوش داكور اصبروا معايا واستمعوا مليح واعطوني بالكم وان شاء الله حتدوا واحد العفايس واحد دي تريك واحد دي زاستيوس صدقوني باللي حنا خلصنا الديفيز باش جبناهم داكور وانتم سي كلاس اخونا عادل جاوكم gratuit à domicile self service الله يبارك pour commencer نبداو بان بتي جو نديرو انصومبل وقفوا يرحموا عليكم فوالا فرحانين عندهم بزاف ما تخافش شوفوا معايا شوفوا معايا شوفوا نقول لك صاحبي حتى الله اسمعني الماكسيموم وخلي الجماعه يسمعوا نحطوا شوف نكسبليكي لكم قبل نحطوا لا مين دروات سور لا مين غوش استناو صبروا نكسبليكي ليكزارسيس اون فا جو في كونتي دو 1 جوسكا 3 et on va taper la main droite sur la main gauche باك تسمع 3 تطلق اليد اليمنى على اليسرى اسكو ليكزارسيس il est clair il est bien expliqué نعاود دونك نحط لا مين دروات sur la main gauche je compte de 1 jusqu'à 3 et je tape la main droite sur la main gauche نطلق اليد اليمنى على اليد اليسرى دوك التمرين راه واضح اخزروا معايا ركزوا معايا لا مين دروات sur la main gauche 1 2 اسكو جيني 3 وعلاش تقطوا لا مين دروات لا مين غوش تبعتوني فوالا تري بيان هاد لو جو فيه واحد لو بروفيب جابوني واش يقولوا بالعربيه والفرنسيه بالعربيه يقول لك نسمع فننسى نرى فنتذكر نمارس فنتعلم en français واش نقولوا on entend et on oublie on regarde et on se souvient on pratique et on apprend. Donc le vrai apprentissage efficace, j'ai dit, il y a la pratique. Les exercices, il y a les matheux. Les exercices, il y a les scientifiques. Beaucoup d'exercices, beaucoup d'entraînement. Nous disons, nous donnons les pistes, nous donnons les techniques, nous donnons les astuces. بصح واش هو الصح؟ الصح انك انت tu t'imprègnes, tu t'impliques, تتفاعل مع التمرين، تعيش وتعرق معاه. تعيشوا في الصباح وفي الليل وتاكل معاه وتقصر معاه وتحبوه ويدخل في عروقك يولي ساكن فيك. uniquement à ce moment-là تولي تخدم بالسبكونسيون. واو وشنو هو السبكونسيون؟ يا لي جون الجيريان فاتكم خير كبير العالم رايح بعيد وانتم ما تعرفوش هاد الاشياء حتى كي توصلوا للجامعه ولا تروحوا ليترونجي. خلينا نعطيهم لكم من درك باش تستخدموهم في الباك ومن بعد تزيدوا تستفادوا منهم اكثر. حق لك منقسم الى قسمين. دكتور جوزيف مورفي لو بلو غرون لو بيونير تاع علم العقل الباطن في العالم تاع لو سوبكونسيون لا سيونس دو سوبكونسيون. السوبكونسيون موجود فيك عطاو لك ربي سبحانه كل واحد فيكم عنده لا بويسونس تاعو 90%. Par contre, le conscient اللي راكم تخدموا به وتضربوا به وتتجاراو به وتتقلقوا به وتعياو به هنا عيانين وضع عيان والعشيه عيان وما تعيينيش ورانا عيانين، هذاك سي لو كونسيون. سي نورمال يعيا. على بالكم السوبكونسيون يخدم 24 sur 24 365 jours. اللي يعرف كومون اكسيدي لو سوبكونسيون يولي merveilleusement dans un état très agréable, extraordinaire. Sur le plan énergétique, sur le plan mental, sur le plan spirituel, sur le plan physique. خليني نقول لكم من الاخر كاع لي كرون تاع العالم من زيدان ميسي ورونالدو روح الاوباما الماكرون وروح بوليتيك روح بزنس مان ستيف جوبز قول لي عليه تاع مايكروسوفت بيل جيتس. شوف لي كرون ماناجر تاع لي مولتي ناسيونال في تو لي دومون دو لافي حتى الفنانين لي كرون ارتيست لي كرون كوميديان لي كرون اكتور توم كروز باغ اكزومبل
يخدموا بالسيبكونسيون وعندهم ان كوتش بيرسونيل. روحوا سقسيوهم الحمد لله كاين شي جوجل الحمد لله. تو سكو جو في دير اون بو لو فيريفيي اترافير جوجل. هيروسمون كاين جوجل مي اون فوا تعرف بلي واش قالك الكوتش كاين ما يخلفوا وليد بلادك اللي يحبك تاع الصح ويخدمك من قلبه وماذا بيا نشوفك اكسيلون. هذيك راه ريكومبونس تاعي لما انا نكون سبب باش بنتي ولا وليدي ولي باباها في الجيري في لو موند. والحمد لله خلينا نبشركم صافي 15 ans que je fais ce métier. Il y a déjà des résultats, il y a déjà des exploits un peu partout dans le monde et en Algérie. Ils sont peu, on est d'accord, ils sont peu. Pourquoi? حكاية طويلة أنا عاد نقصروا عليها. أما أنتوما بروفيتي لوكازيون، جاتكم لوكازيون أو نون vous allez profiter. كسر كيما حبيتو تحكي ما عندي حتى مشكل، بالعكس j'aime ça. Parce que quand on apprend dans un état agréable حالة نفسية إيجابية نستوعبوا 14 مرة خير من يكونوا سيريو مخدوعين وخايفين مكريسبيين. داكور ففش روحك تكون بيان انتيك حطها لا باس. كاين فيش حاجة نكتب بها هنا؟ تخي بيان عطيني جمال. نوريكم واحد العفسة. تعرفوا جامعة هارفارد لونيفرسيتي دو هارفارد سي لا بروميير او موند. كاع تتمناو تكونوا فيها. $100,000 العام هذا ما كان. فوالا le triangle de l'excellence scolaire. Excellence scolaire. Quelle que soit l'excellence scolaire, vous pouvez tous devenir excellents dans votre vie scolaire. Oui, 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 oui. العقل اللي عندك انت عند الامريكاني عند الجابوني ربي عادل كاع عطينا عقل كيف فقط هو عنده كوتش وانت ما عندك كوتش. جو جاسيور تقول لي وعادل ما لاوش راه يدير. وي عادل اللي تري امبورطون كيقولوا عادل لي زونسيون تاع الجيريا با يونيكمون عادل نربي ليكزومبل باسكو إلي لا باسكو ولاو قايم بكم يعطيه الصحه. هو يعطيكم لي كومبيتونس تكنيك سواء مات فيزيك سيونس دي كومبيتونس تكنيك كفاءات فنيه تقنيه. الكوتش كاين ما يخلفوش عليكم لي كومبيتونس بيرسونيل يا عمارك. Personnel. Et combien ça manque en Algérie? Je connais des docteurs un peu partout. Mbabzouan وروح البوليتكنيك وروح ربنا كريم باش يتابع روحو. Alors imaginez-vous avec son groupe de travail ou avec ses étudiants. دخل عليهم يا لطيف. Parce qu'il manque de compétences personnelles. Le monde entier investit dans la formation, le coaching. Les qualités personnelles. كي تروح لليترونجي ودير لونتروتيان تقول له ديبلوم يقول لك حط هذا كوتي حط وصل فيها تشوف فين بتي سوري سي تو بلي واش ما كتب الاخر اللي قريتو كان لو فواياج الاخر اللي درتو ويشوف الوقفه تاعك القصره تاعك لونغاج كوربور لا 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 مو كي تشوازي كومون تي لو ريغارد خلاص سي بون قراك يشدك ولا يلارقيك. دونك الحكايه ماشي البروبليم ماشي في الدبلوم برك راك لي كومبيتونس بيرسونيل. ولي كومبيتونس بيرسونيل لي كاليتي بيرسونيل تصيبهم في حياتك الزوجيه تصيبهم في حياتك المهنيه تصيبهم مع روحك تصيبهم مع لا سوسيتي تصيبهم بارتو مش كيما الدبلوم تصيبهم في بوانا وحده. دونك ليكسيلونس سكولير دابري لونيفرسيتي دو هارفارد هذا هما اللي قالوا ماشي انا. واش قالوا ابرونتي apprentissage plus نحوسوا عليها باش تكون اكسيلون لازم لك ابرونتيساج. نبداو بهذه ابرونتي ساج. شكون هو الابرونتيساج؟ ابرونتي ساج. الابرونتيساج هو اللي يتعلم ويعرف كيفاش يتعلم. C'est pour ça que la profession en Algérie, ça fait depuis 15 ans. Apprendre comment apprendre. Une formation, coaching. Apprendre comment apprendre. تعلم كيف تتعلم. راكم شايفين سنة أولى ديرنا المدرسة الابتدائي شربنا كرواسون شيكولا وتروح تقرا ولازم تجيب برومي ولو كان ما تجيش برومي راح عليك الخلايع والمشاكل. قبل ما تدخل البريمير كنت في الدار مع السوس مكرم دير تلعب تجري تكسر بيان يبانوي فرحان كونفيونس ان سوا تهضر تجري طيح تنقز. يفوت دخلنا سنه اولى ابتدائي لي بارون تبدلوا يا غير الخير
البارح كنت معزز مكرم واليوم واش قريت ولا ما قريتش مازال الاول وعلى فتك الجار وفاميليا ووليد محمد ولا لا فامي وكيف المقارنه لا كريتيك لا كومباريزون لا كريتيك لي رومور الاحتقار اشياء اخرى. هادو هما لي ماساكرا لي زيلاف تاعنا. لي زيلاف تاعنا كيزيدوا صغار كاع عندهم 100% دو كرياتيفيتي. شكون اللي ماساكري لا كرياتيفيتي؟ لي بارون ان بروميي ليو، لي انسينيون ان دوزيام ليو اي لا سوسيتي. في الجابون في الامريكان في ليزبون فاقوا لهذا الشيء على هذيك ولادهم راهم بلا قدر. وحنا ان شاء الله بينا مانيش وحدنا في الجزائر ديميسيونينا من الخدمه تاعنا. جيت على لونيفرسيتي بوندون 20 ans ديميسيونيت ودبرت دراهم ان بون باكي دارجون دينار ودوفيز. رحنا درنا فورماسيون مانيش وحديا مقسمطينا نروحوا على المسكيك تاعنا باسكو عندنا ميسيون باسكو نامنوا بالالجيري ونامنوا بلو جون الجيريان نعاونوه ونوقفوا معاه مهما كانت الظروف. والحمد لله on est en train de militer dans ce sens. شوفوا اليوتيوب تاعي برك دي سونتين دو ميلي ديتيديون اي ديلاف تلاقيت معاهم في لي 15 هادو. سي نورمال سي غراتوي تروحوا ليزونيفرسيتي وروحوا لي ليسي مي سي نورمال عايشين بها. عندنا بتي بيرو يجونا الناس اللي عندهم امكانيات ياخذ كوتشينغ بيرسونيل هو ولا سا ماما ولا سون بابا ولا تو الموند كوتشينغ فاميليال كوتشينغ دو في كوتشينغ سكولير اون اي لا ميم كوتشينغ بروفيسيونيل. الحمد لله العفاف والكفاف وماشيه الامور. دونك ابرونتيساج شكون هو المتعلم الساج؟ هو اللي يعرف لي كومبيتونس بيرسونيل اي تكنيك اللي حنا نعطيهم لك انا. لا تو ديفيان ساج. اما ماتنون كثير من الناس راهم هكذاك برك لا بال عفويا فوضويا. وكاين البعض راه يقيسها علاش باسكو يكوبي على خوه ولا على خالو ولا على لونسينيون تاعو يكوبي كالكو كاليتي. بصح اون جينيرال سي دو نيمبورت كوا اي نيمبورت كومون اي سا بو با الي كوم سا. علامة الاستفهام هنا المهمة اللي درت عليها انا دراسات في الجزائر راني ماستر في الكوتشينغ والحمد لله رب العالمين راهم ليا جي بي كاش كلش بالدليل والبرهان. الحاجة اللي اكتشفتها انا واش هي درتها مع زملائكم الطلبة جمعت 18 و 19 درت معهم دراسة معمقة. واش اكتشفنا؟ شوفوا هارفارد واش تقول. نتوما كيف كنتو زيماجيني واش يخصها لنا؟ صحة ميرسي زيدوا يقولوا لي يعطيك الصحة. وي براتيك كونفيونس سي دي فاكتور دي زيليمون تري امبورطون في هذه العملية تاع ليكسيلونس سكولير. كاينة حاجات أخرى يعطيكم الصحة. لي كاليتي اللي راكم تذكروا فيهم هايلين مي سي با سا. هارفارد ما قالش هكذا. قولوا لي سي كوا؟ يعطيك الصحة. ليستيم دو سوا إلي تري امبورطون سي لا باس تاع لا كونفيونس ان سوا. وي مادموزيل انت قلتي تونا باقي عندك السر انتيا عندك الجواب درناها في الدار درناها في البيرو. كانت تجيني خدات من عندي كالكو سيونس. دونك كيسكو واش نديرو هنا؟ سي فري سي فري عندك الحق مي ما درناهاش. جو بونس با درناها سينو كنتي تشفي عليها. ركزنا على ليستيم دو سوا خدمنا بزاف ليستيم دو سوا لا كونفيونس ان سوا سي لا بروميير كلي دو توت ريسيت. ليستيم دو سوا لا كونفيونس ان سوا داكور موضوع كبير. سي فورماسيون دو 20 heures يدوها ميم لي زافي. جي ميم كوم كليون ان بريزيدون تاع بيت اونتربريز. دونك هنا واش عندنا على بالي ما تصيبوهاش باسكو مقهوره في الجزائر محقوره في الجزائر يحاربوها في الجزائر وما يستعرفوش بها. سيتو لي بارون لي زونسينيور دوك تاع لي زونتيك هادو فاهمين لو بليزير. لو بليزير اللي ما يقراش هذاك بليزير ما يروحش بعيد. والله ماشي نخوف فيكم هذه حقيقه. 20 ans في لونيفرسيتي 20 ans بليس 15 ans في الكوتشينغ راني في 35 ans. تقول له هذا الشهر هذايا كيف 20 35 شحال في عمره هذا شي حاجه ما تخممش داكور. دونك هنا سي كوا سي لو بليزير. فوالا سي لو بليزير. ها لو بليزير بليزير. عرضت باش درت ليتود مختلف المؤسسات جمعت 18 و 19 درت لهم الهدايات والكابو. شاورت والديهم من المؤسسات سي نورمال عطيناهم شويه هدايا. وعندي سؤال برك راكم تقراو غير بليزير بالاجماع يا شيخ ما كان والو. راني نقرا على الوالديه راني نقرا باسكو القرايه لازم نقراها. راني نقرا على الدراهم. راني نقرا باش نهرب ليترونجي. راني نقرا ولا كاره. راني نقراو عندي امور سي با سا في البسيكولوجي تاعي ولا في الفيزيك تاعي. دونك سي با نورمال.
باسكو ربي سبحانه وتعالى مع اللي خير كلمة اقرأ هو اللي خلقنا. دونك على بالو بلي كلمة اقرأ سامكون فيها حاجة مليحة. هذا ربي بالقرآن، احنا مسلمين الحمد لله ياك صح. نروحو للأمريكان نشوفو واش قالوا. لا سيونس امريكان واش قالت لا نيورو سيونس لاني نبحث فيها انا بزاف كي نيكزيست اون الجيري. اش فاو يا لي جون سيرتو المتفوقين منكم يا ربي يكونوا منكم ناس يروحوا لا نيورو سيونس. سي لا نوفل نوسيون تاع توت لي سيونس سور تير. ما نقدرش نتكلم عليها بزاف سينو ماش نديرو الموضوع تاعنا. لا نيورو سيونس شنو ديروا بتيت ريشيرش نيورو سيونس. دونك واش قالوا في لا نيورو سيونس؟ قالوا بلي الانسان لما يحكم كتاب ويبدا يقرا لو سيرفو سيكريت دو لوندورفين في الكور تاعو. اللوندورفين هذايا عنده الحلاوه والبنه العناصر تاعو كيما عناصر افضل عسل كيكزيست سور تير. دوك فهموني دوك القرايه عسل ولا سماطه؟ شكون يرجع للقرايه سماطه؟ شكون يرجع لي جينا الجيريان يكرهوا القرايه؟ موضوع طويل وعريض. اما لا شوف انا دوك ما نحوش على الشيوخه وما نحوش على لي بارون، ما نحوش عليهم باسكو نتوما الله يبارك سي بون بارك الله يبارك انت وصلتوا واحد السن انكم كي تسمعوا ان كوتش كيما انا ولا غيري يعطيكم فكره صحيحه علميه حقيقيه اللي تغير لكم حياتكم 180 دوغري. دونك سي كوم سا دير القلب مع القلب. انا جو في شونجي داتيتود فيزافي القرايه. Je vais changer de position mentale vis-à-vis de Karaya. Je vais adopter une position positive. Oui, نقدر نحب القرايه. Il y a beaucoup de raisons qui me poussent باش نحب القرايه. Il faut نحب القرايه subconscient يجي ولا جا subconscient حاجه واحده اخرى. ومن نديرو دي زيكزارسيس نشوفوا subconscient تاعكم وين راه واصل في الدوغري دو فونكسيونمون. دونك هذا هو الاكسيلونس سكولار. لازم لنا ابرونتي يكون ساج عنده العفايس عنده لي زاستيوس لي كاليتي مهارات دراسيه تكون عنده مهارات ويكون يشعر بالمتعه. اللي ماهوش يشعر بالمتعه والله غير حاله يعني ربي يلطف. يعني نعرف بزاف دي جون ايتيديون اللي تبلوكا اللي ديبريما اللي دبرس اللي ابوندونا لي بلوكا اللي عطاها ليترونجي اللي غير لا سبيسياليتي اللي ما تفاهمش مع روحها معاها ياك. وكاينه اون بون بارتي جايزه بصح ماهي جايزه 70% rattrapage. بالمناسبة j'ai deux filles qui sont à l'université aussi. Pas n'importe quelle université. Polytechnique. واحدة دكتوراه وواحدة شادة سيرفيس تاع الستاج. وثاني بريباري الدكتوراه تاعها. Donc je suis bien placé pour vous annoncer ces nouvelles. Ces nouvelles اللي يعبروا عن الواقع الجزائري. Une personne avertie vaut deux. Une personne avertie vaut deux. دونك انتوما كي راكم عارفين سي بيان راكم واعيين. دونك نتهلا في روحي نرد بالي من روحي ماشي لونسينيون ماشي لي بارون. انا وحدي جو في شونجي دو كاب اي ادوبتي اون بوزيسيون فافورابل على لابرونتيساج باش سيبكونسيون يجي. سينو سيبكونسيون ما يجيش. سيبكونسيون يروح وين انت تلقى البليزير. وكم عندي كاتادورا بلوفي توت عشر هكذا هاد لي صاج هادوما من 18 ل 30 وعندي ولاد خاوتي ديجا كيما نتوما هكذايا. انا على بالي البليزير تاعكم راه يدور. جو سوي با كونت دي تو. سي دي كيسيون ديكيليبر. جو دوموند ليكيليبر فقط. ليكيليبر خويا ليكيليبر تلقى روحك تولي اكسيلون. برافو très bien. واش حبيت نقدم